السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. بنحتفل بعاشوراء. هنتكلم مع بعض عن المناسبة الإسلامية، وهنتكلم عن طريقة عمل طبق العاشوراء الجميل اللي المصريين اشتهروا بأنهم بيعملوه في المناسبة دي. أنا عملته امبارح وعجب زوجي وأولادي ومامتي جدا، وإن شاء الله هتتبسطوا منه. نرجع للمناسبة الإسلامية. الرسول عليه الصلاة والسلام لما هاجر من مكة للمدينة لقى إن اليهود بيصوموا يوم 10 من المحرم، ولما سألهم قالوا له اليوم ده اللي ربنا نجى فيه سيدنا موسى من فرعون وجنوده، فاحتفالا بهذه المناسبة احنا بنصوم. فالرسول عليه الصلاة والسلام قال لهم أنا أولى بأخي موسى منكم، أنا أولى، والعام القادم هصوم يوم 10 من المحرم ويوم قبله أو يوم بعده. ذكرى عاشوراء بترجعنا لقصة سيدنا موسى لما ربنا بعته لبني إسرائيل اللي كانوا عايشين في مصر. بني إسرائيل اللي هم أبناء سيدنا يعقوب، كان من أيام سيدنا يوسف هم استقروا في مصر وعاشوا فيها. فسيدنا موسى لما ربنا أرسلوا ليهم يدعوهم للإيمان بالله، فعدد من الناس آمنوا بيها. كان بيحكم مصر في الوقت ده فرعون، وده حاكم ظالم كان بيطلب من الناس إنها تعبده. فلما لقى الناس آمنت برب موسى فقرر يقتلهم. فر سيدنا موسى ومعاه المؤمنين، وكان وراه فرعون وجيشه. سيدنا موسى تاه في الصحراء، فلما سأل الحكماء بتوع بني إسرائيل إيه الموضوع، قالوا له إن إحنا لازم علشان نخرج لازم يكون معانا جثمان سيدنا يوسف، لأن يوسف طلب من أخوه بنيامين إن لما أموت تخرج بيا من مصر وتدفني في شمال فلسطين مع أهلي. فسيدنا يوسف مات واندفن في مصر، وأخوه مات واندفن في مصر، فبقي جثمان سيدنا يوسف في مصر. ففي الوقت ده علشان سيدنا موسى يعرف ينجو لازم يلاقي جثمان سيدنا يوسف وياخده معاه. فسأل مين اللي عارف مكان القبر، فدلوه على امرأة عجوز بيقال لها عجوز بني إسرائيل. فقبل ما تدلهم على مكان القبر قالت لسيدنا موسى اديني العهد ان انا اكون معاك في الجنة. وفعلا ربنا اداها العهد ووعدها انها تكون مع موسى في الجنة. خدتهم ودلتهم على مكان في بير، شالوا المية اللي في البير وحفروا تحته وجدوا جثمان سيدنا يوسف كما هو. حملوا الجثمان ومشوا لحد ما وصلوا للبحر الأحمر. ربنا سبحانه وتعالى أمر موسى يضرب البحر بعصاه، فانفلق البحر اتشق كأنه جبلين، جبل على اليمين وجبل على الشمال، والأرض ممهدة يمشي فيها سيدنا موسى والذين آمنوا معه. مشي موسى، ففرعون لما شاف المنظر كده تصور ان هو كمان هيقدر يعدي. نزل فرعون وجيشه، فربنا سبحانه وتعالى طبق عليه البحر. حاول فرعون ان هو يشهد بانه مؤمن بإله موسى، لكن طبعا ربنا يعلم ان هو بيقول كده علشان ينجو، وطبعا مفيش حد بيضحك على ربنا. مر سيدنا موسى ونجا بسلام، ودي كانت مناسبة بنحتفل بيها لحد دلوقتي. بنصوم يوم 10 من المحرم ويوم قبله ويوم بعده. اللي بيصوم اليوم ده يا جماعة ربنا بيغفر له سنة سابقة، يعني كل ذنوب السنة اللي قبلها ربنا بيغفرها لك. فطبعا أجر عظيم، نحرص كلنا وإن شاء الله ربنا يقدرنا على صومه. شهر المحرم يا جماعة ده من الأشهر بتسمى الأشهر الحرم، والأشهر الحرم هي 4 شهور، هي ذو القعدة وذو الحجة والمحرم. دول 3 شهور ورا بعض، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم وشهر الرجب. ربنا سماهم الأشهر الحرم لأن حرم فيهم القتال. خلاص عرفنا الأشهر الحرم. نرجع لمعلومة، النبي صلى الله عليه وسلم لما أراد أنه يصوم يوم 10 احتفالا بنجاة سيدنا موسى قرر أنه يخالف اليهود. مع يوم 10 يصوم قبل يوم أو يصوم بعده يوم معاه. الحكمة من ده إن المسلم ما يقلدش اليهود ولا النصارى في احتفالاتهم، احنا دايما نخالفهم. المسلم ليه احتفالاته، ليه شخصيته المستقلة، ما يقلدش حد. أتمنى تكونوا استفدتوا من المعلومات دي، وأتمنى تكونوا عملتوا لايك وسبسكرايب، ويلا بينا نشوف طريقة عمل العاشوراء سهلة جدا وبالهنا والشفا. هتجيبي مج غلة القمح اللي احنا بنعمله بليلة المقشور، انضفه كويس من اي شوائب. بعد كده اغسله غسيل جيد واحط عليه كمية من المية واسيبه يتنقع ساعة. بعد كده ارفعه على النار مع كمية مية كبيرة يغلي لمدة ساعة تانية،
وبعدين أطفي عليه وأسيبه يتنقع في المية السخنة بتاعته 4 ساعات. هلاقيه فشر كده، أخد نصه أضربه في الخلاط، أرجعه على الخليط تاني، أرفعه على النار مع التقليب. هتضيفي كيلو لبن 4 كوبايات، ومعاها تحطي السكر، حطي فانيليا، ويا سلام لو فيه شوية جوز الهند بيدي طعم وريحة حلوة قوي. جهزي نص كوباية مية باردة وعليها 3 معالق نشا، قلبيهم كويس، ضيفيهم للخليط، ولما يغلي اطفي عليه. جهزي الاطباق، صبي العاشورة وزينيها بقى زي ما انت عايزة، جوز الهند، مكسرات. طبق لذيذ ومفيد لكل أفراد الأسرة، وبالهنا والشفا. أتمنى تكونوا استفدتوا من المعلومات وأخذتوا الطريقة الصحيحة للعاشورة، وإلى أن نلتقي في موضوع آخر يهمنا كلنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.